5 كيلو لحمه، 3 فرخات، و2 كيلو رز، 5 طماطم. ده عزمه ديناصورات دي ولا ايه؟ مالك يا استاذ سعيد؟ شايل طاجن ستك ليه؟ حتى ست عملوا لها طاجن؟ يا ترى الطاجن ده بكام؟ في لحمه ولا لا؟ تشرب حاجه تاني؟ ده انا شارب وطفحان وجايب اخري. طفحان؟ يبقى تهدم بقى يا استاذ سعيد. اهدم ايه؟ بقول لك ايه؟ شوف لي الحساب كام، خلينا امشي. الحساب الدافع يا استاذ سعيد. مين اللي حاسس بيا؟ بمشاكلي وبهمومي. مالك يا استاذ سعيد؟ مين دفع الحساب؟ دكتور شيف. مين بقى دكتور شيف ده؟